Maroc. شفتوا الجمهور المغربي كيفاش كان يتعامل مع الجمهور البرازيلي وكيفاش كان استقبالهم، والله العظيم. والمشكل في الامر ان خدينا طريحه contre الارجنتين. شوف، خدينا طريحه، بهدلوا فينا. اليوم اصبحنا مهزله قدام العالم كله، كل شيء يتكلم علينا احنا. والله هذه هي حقيقتنا احنا الجزائريين، هذه هي حقيقتنا احنا الجزائريين، هذه هي تربيتنا احنا الجزائريين. شفتوا التربية نتاع الملوك، شفتوا التربية نتاع المراركه، كيفاش الاحترام والنخوه وكل. قسما بالله العظيم، والله العظيم انا حاليا نتمنى ان تكون عندي جنسية مغربيه، واطالب الجنسية المغربيه. انا اطالب الجنسية المغربية بكل صراحه. الناس هربوا علينا باي حاجه، هربوا علينا بال sport، بالسياسه، بكل كل. تحياتي للمروك من طنجه للقويره، وعاش الملك محمد السادس نصره الله. ما كاين لا كره لا والو، كاين الاعصاب، كاين الزلزال. بنادم كيخلي لي جاب لي سخاشن، جاب حمرد مراوات يلعبوا. هذه منتخب فين السعود؟ فين هو؟ فين هو السعود؟ لا السعود، لا دفاع، لا حارس، لا والو، لا والو. اعصاب اصاحبي، اعصاب. وفين عند المكسر عندنا؟ فين هو حارس؟ تايم سكوير، مشجعي المغاربة وديال المنتخبات كلهم، داكشي بخير وعلى خير. نعطيو exemple بينا حنا والبرازيل، كنشطحوا مع بعضياتنا. انتم سمعوا البرازيل شطحوا على ود الحوات. هذيك اخويتي برازيل. كاينين بزاف د الفيديوهات تاع الجمهور المغربي كيشطحوا ناشطين مع الجمهور ديال البرازيل، هما كيقشبوا كره مع بعضياتهم. الناس خوتي كيفهموا في الكورة، حتى الجماهير المغربية مع بعضياتهم كانوا مزيان. شو التشجيع كيدير، مستفين. تنبانو كي بالعمان، قلت لك منورين. خلينا من بالعمان واجي نشوف لك كاع شي حيوان. لطيف لطيف على ولاد الحرامات. هو الصراحة احنا ما عرفناش شكون اللي ظلم ولا شكون اللي جبد، ولكن واش المنتخبات كلهم بخير وعلى خير. ملي بدا كاس العالم ما شفنا هادشي تجدوا التوما. اسمح لي، كاينين بزاف المغاربة بوليسيين في ميريكان، دير خدمتك، قيد له سميتو كنيتو، نعطيها لك امره باينين الزماك. ولكن عجبني فيهم هاد الكروبيز بقى يعطيهم العنق بوا وغا بوحدو. قلت لك وزداهم فدعسهم، ما راجعين الله ورتا تسمع لي بوبويز. وتاقول لك شكون فتح الكوري وسابكم هنا مسيبين تتزايدوا. ولاني بيني وبينك راه تصويره زينه. نعم سيدي. شوف معايا هاد اللقطه، هو هبط من الطوموبيل، مشى ما عرفش بغى يدير، بغى يضارب مع شي واحد ولا ما شنو، وصحابو هربوا عليه ود بلادهم هربوا عليه، ترى منهم وغادروا. الخبر راه في راسكم، message اوب ويزلق احرز ابقى لي قدك. والغريب وقف شنو دار راسو تيصلي ولا ما وانا لك ديبي. نفس القارة، نفس الدين تقريبا، حدا بعضياتنا، ولينا خويا فرق كبير قد السماء والارض. دابا هذا التحليل ديالي، دابا هما كيحاولوا ما امكن باش يوليو بحالنا ويكسبوا الحب الناس. راه حب الناس ما كيجيش بزز، اللي محبوب محبوب، واللي مبغي مبغي، واللي مكروه مكروه. وتيتعاندوا معنا في اي حاجه. الحلم ديالهم يوليو مغاربه، قلت لك في كل شيء. تيعاو ينقزوا باش يثيروا الجدل و attirer l'attention ديال الناس. يا خويا attirer l'attention بالحوايج الخايبين والضاربه. ولكن الكوريبيز دخل عندهم حتى الوهران، قلت لك بوا. زهينا مع المنتخب البرازيلي وتتبقى كورة، لدرجة تروح مشجعه برازيليه حماقت على واحد مشجع مغربي، تفرجت حداه في ال terrain وبقات تزقي عليه برازيل حكيمي. رجعت في حالها، دارت ستوريات، قالت لهم ما كرهتش نعاود نلقى داك الوالد، راه كان شاد لي مسكين بهبالي واخا كنت نبرزطو. اجي نشوفوا التبرزيط اللي كتتبرزطو. وبيني وبينك راه تبرزيط زين، تبرزطيناش خويتي شوية ديالنا داير فيها حشمان، حلف هاكوما كانت الكاميرا راه بيت تكرفص. مشات تتقلب عليه، خرجت للزنقه تتقلب عليه وسميتو محمد، تتعيط في الزنقة وا محمد. Mohamed. Ouais, Mohamed. وتتقلب عليه من نيته وا محمد تاباني الله ينح. مشكلة وقفت على وحدين المغاربة اللي سولاتو كيقول انا وا محمد خويتي. What's your name? محمد. What's your name? محمد. Como é que pode? بلقى في كومونتيرات كلشي تكون سميتو محمد، وانا اللي قلنيت وا محمد. طاقت فيا ضحكتي اللي كواك ما نسمع لك اليوم والبعد جلست عليه. عرفتي لا كنتي مزوج ولا en couple ودا محمد غتعيش معانا الراب وعب رحيمه، واش ما تبدليش ديك السمية راه تتقلب على محمد وتقعد محمد. سيدي. واحد هضرنا معاك في la Coupe d'Afrique، انت اللي درتها لنا صادي، parce que انت ماكش رئيس اتحادية حبيبي. بيتكوفيتش ماهوش entraîneur، نحاوزو دوكا، ماشي عادي يخلصوا ثلاثة بارتيات دوكا حاوزو خويا صادي. خاص انت ماكش رئيس اتحادية، خاص انت في la Coupe d'Afrique النهار اللي شفنا واش كاين عرفنا بلي ما عندناش رئيس اتحادية صاحبي. وما تقوليش معليش نطلعوا، خاص بهدلتو بينا. ما كاش اليوم روح الفريق، ما كاش. قال لهم ديك الخطرة، قال لكم واحد influenceur، قال لكم في الطيارة يهضر معاهم حاج موسى، الاخر مشنف، الاخر ما عندناش. عندنا حنا بيتكوفيتش، نشوفوا بنته كي تكون رايحة تشوف la coupe، رايحة تتفرج. وعندنا وليد زيدان، عندنا وليد زيدان باش يجي زيدان لينا نتباهوا به. وليد زيدان راح، زيدان شفتو راح شاف المروك، ما داوش وليدو بصح راح شاف المروك زيدان. وزيد عندنا حنايا، راك تعرف، عندنا صادي وعندنا. يا ودي خرج لي وليد زيدان، خرج لي وليد زيدان، جايب لي وليد زيدان خاطر اسم بابا داير ولينا gardien، تقاعد بيا. خرج لي وليد زيدان، دخل بوبوط، والله ما راهو gardien، تقاعد بينا. قلنا لكم في la Coupe d'Afrique، خرج لي وليد زيدان بركا.